البيعة. وهنا تحقق وعد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بظهور القدرة الثانية بعد وفاته. لقد أحضر الصحابة رضوان الله عليهم حبيبهم حضرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام من الغرفة من بيت أم المؤمنين حيث وضع الجثمان. أحضروه بعد البيعة إلى مقام قريب من هنا. بين هذان القوسان وضع جثمان المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام الطاهر، وقد صليت هنا صلاة الجنازة، وقد أمها المولوي نور الدين القرشي رضي الله عنه، الذي هو الخليفة الأول للمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. هنا صلى المؤمنون الجنازة على حبيبهم وعلى مطاعهم، وهذا المقام يذكر بتلك الحادثة العظيمة. هنا في هذا الموضع بعد أن تمت صلاة الجنازة حانت اللحظة العصيبة على نفوس المؤمنين، حانت لحظة مفارقة المحبين لحبيبهم ولمرشدهم ولهديهم إلى الله سبحانه وتعالى. في هذه اللحظة بعد صلاة الجنازة احتمل الجميع جثمان المسيح الموعود عليه السلام على أكتافهم، وذهبوا به إلى هناك، إلى حيث الموضع الذي حدد ليدفن فيه جسده الشريف. إني أموت ولا تموت محبتي، يدرى بذكرك في التراب ندائي. ذكر حضرة سيدنا أحمد عليه السلام في كتاب الوصية أن الله عز وجل أخبره بموضع قبره، فقد رأى في المنام رؤيا أن ملكا نزل من السماء وأخذ يقيس الأرض، ثم أشار إلى موضع وقال له هذا موضع قبرك، وأنه علم أيضا أن هذا المكان سمي بهشتي مقبرة، يعني مقبرة الجنة، وأنه سيكون مكانا مباركا وسيكون فيه قبور الصالحين من جماعته. وبعد هذه الرؤيا فكر كثيرا حضرة سيدنا أحمد عليه السلام أن يشتري قطعة من الأرض لتكون محلا لتحقيق هذه الرؤيا، ولكن ارتفاع ثمن الأراضي الجيدة في تلك المنطقة حال دون ذلك، فاقترح حضرته أن يخصص جزءا من أملاكه في المكان المجاور لحديقته، ويجعله هذا هو المكان المخصص لتلك المقبرة، ودعا الله عز وجل له بالبركة، وأن يجعله هو مقبرة الجنة، وأن يكون محل راحة لأصفياء القلوب من جماعته الذين قدموا دينهم بصدق على دنياهم وكانوا لله تعالى، وتركوا متاع الدنيا خلف ظهورهم، وأحدثوا في أنفسهم تغييرا طيبا، وقدموا للدنيا أروع نموذج للصدق والوفاء كما فعل أصحاب الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. والآن نحن على مشارف بهشت مقبرة وفيها تحديدا، وندعو بدعاء زيارة القبور: السلام عليكم يا أهل القبور، يغفر الله لنا ولكم، أنتم سلفنا ونحن بالأثر، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون. هنا في هذه البقعة المباركة وري جسد حضرته الشريف في التراب. هنا كما كتب على هذا الشاهد مزار مبارك حضرة أقدس ميرزا غلام أحمد صاحب قدياني، مسيح موعود ومهدي مسعود، عليه وعلى مطاعه محمد الصلاة والسلام. هنا في هذه البقعة من الأرض ذلك الرجل الذي اختاره الله عز وجل ليكون الإمام المهدي والمسيح الموعود للأمة المحمدية، شاء من شاء وأبى من أبى، أنكر من أنكر وأعرض من أعرض وتجاهل من تجاهل، ولكنه هو الذي وقع عليه الاختيار الرباني من الله سبحانه وتعالى. هنا المحب الصادق والغلام العاشق لسيده وسيدنا الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. إذا جئنا هنا فيجب أن نبلغ حضرته السلام كما أمرنا وأوصانا حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: فإذا لقيتموه فأقرئوه مني السلام. إنا نقرئك السلام، سلام حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونقول إن في هذا المكان لم يسدل الستار على حياة ذلك الشخص العظيم، وإنما بدأت رحلة طويلة لأتباعه الصادقين المخلصين لينشروا دين الإسلام في الأرض كلها، وليكونوا هم حملة تجديد الدين، وليحققوا بصدق
نبوءة القرآن الكريم وقول الله عز وجل ليظهره على الدين كله. نسأل الله عز وجل أن نكون أوفياء له ببيعته، وأن نكون من الصادقين، وأن نلقاه وسيده محمد صلى الله عليه وسلم على الحوض يوم القيامة ويسقينا شربة هنيئة من يده لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم آمين. إني أموت ولا تموت محبتي.